بصير احرق لك قميصك؟ احرق. لا. بدون ما تشيله، بدون لا ما لا، عن تشيله. جد بدي بس بدي احط السيجاره، الله يوفقك. لا لا، مش مشكله، خلينا بعدين، والله تعبانين. لا، بس بدي احط السيجاره، والله ما بدي احط السيجاره، ما لقيت تبسيه، انا التبسيه يعني صحن سيجاره. يلا، انا صحن سيجاره. محشوم، بس انه ما في عندي غير حل. ايش بدك؟ السيجاره، لا، بدي بس اشيلها شوي. السيجارة حقيقية صح؟ okay. شغاله صح؟ تمام، رح اشيل، احط السيجارة جوا بهذا الشكل، ومن بعد رح اعمل بس واحد، اثنين، ثلاثه. حتى قميصك ابيض، اذا بتتاكد انه ما فيه اي علامة يدل على انه القميص احترق. انا هسه متوتر، متوتر كثير. بس عن جد شوف، ابيض كله من هون وما في اي شيء، يعني حتى بس في شوية شوارب بيدي، بس انت على قميصك نظيف. صح. نطمن انه القميص نظيف مشان ما يتبهدل. اكيد. شكرا كثير. حبيبي. عن جد ما وين كنت عارف. السيجارة بس؟ ما كنت عارف وين بدك اكبها. السيجارة وين؟ الحمام، بدك تروح على الحمام. لازم اروح الحمام عشان الاقيها. يمكن. معدة دخلت. حولوا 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 لتنكة زيت. لا لا، بالعكس، شو بعد من وين اشوف محتوى هادف ومفيد؟ طب ضفدع. السيجارة وين؟ والله ما بعرف. شكرا كثير لك حبيبي.